اقسم بالله الاخوان هاد الحركة هذه اللي دار هاد السيد هذا باش كيستفز زعما داك المشجع اللي كيدير يدو هكا، الا فيها واحد قلة الحياة لا متناهيه. اقسم بالله الا عارك، وكنت تعرف داك السيد لاش معلي يدو والله حتى تحشم علاش درتي له هكا، لان داك السيد كيمثل واحد القضية وطنية. داك السيد من الكونغو الديمقراطية وكانت استعمرت من طرف بلجيكا، وبلجيكا في ذاك الوقت كانت كتقطع لذاك الشعب يديه ورجليه الا ما جابش كمية المطاط اللازمة، كتقطع لهم يديهم ورجليهم، دوزت عليهم العذاب. وديك السيد كيمثل هذه القضية هذه، جيتي انت كتهكم به. والاغلبيه ديالكم نتوما كشعب جزائري، الاغلبية ما كنعممش، ولكن الاغلبية ديالكم مازالين كيعبدوا فرنسا، مازال ما يقدرش يشوف راسو كمواطن حر بلا فرنسا. باش نجيك من الاخر، وها المخلفات ديال هاد الافكار شنو كتولد. السيد غادي كيتهكم بواحد كيمثل قضية وطنية صاحبي شهمه، انت غادي كتهكم به. الخراي السيد، مالكم اصاحبي، مالكم دايرين بحالك، مالكم خماج. نتوما كتصلح لكم حاجة وحده هي البطولة ما تاهلولهاش كاع، هيا بينا الى ال monde، اوب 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 اوب، كتصدق شاد في الزين.